طيب لو اتكلمنا زي ما ذكرنا الانترميتنت مانداتوري مود ده مود بتتحكم الماشين في بداية الانسبيريشن وفي البيك انسبيراتوري بريشر وفي نهاية أو في إنهاء الريسبيراتوري سايكل. طيب لما أخدنا التريجرز هنستفيد إيه من التريجرز؟ هنستفيد من التريجر إن نعمل سينكرونايزيشن مع الانترميتنت مانداتوري فنتيليشن، بمعنى إنه لو أنا مش الماشين تبدأ تحس بالعيان أخد نفس إمتى وتحاول تعمل معاه سينكرونايزيشن. بمعنى لو رسمناها على الجراف ده، الماشين بتبدأ تحس بالعيان بالميلي سكند قبل بداية السايكل بشوية، تبدأ تحس هل العيان هياخد نفس في الفترة دي أو أخد نفس مع الماشين بالظبط، أو بدأ أو أخد نفس حتى بعد ما بدأت الماشين قبل ما يوصل لنهاية تايم انسبيريشن. تبدأ تحس بالعيان هياخد نفس في الفترة دي ولا لأ. لو العيان أخد نفس مع الماشين هنا بتبدأ تخلي النفس بتاع العيان يندمج مع النفس بتاع الماشين، بمعنى انه برضو العيان هنا بدأ، فتدمج نفس الماشين تبدأ تدمج نفس العيان او نفس النيونيت مع النفس بتاعها اللي هتديهوله، يعني هتوصل بنفس البيك بريشر، هتاخد برضو هتكمل التايم اوف انسبيريشن بتاعها وتبدأ اكسبيريشن بنفسها. لكن هنا النيونيت هو اللي قال انا عايز ابدأ، فيعني لو اخد هنا النيونيت تبدأ تدمج نفس النيونيت هنا مع النفس بتاعها. طيب لو النيونيت برضو اخد هنا تبدأ تدمج نفس النيونيت مع الميكانيكال بريث اللي هتديهولنا. اذا هنا النيونيت استفاد في الفترة دي، يعني في الويندو دي. لو العيان او النيونيت اخد هنا هتدمج الماشين النفس بتاعها مع الميكانيكال بريث، هتوصل بيه للاوبتيمال بي اي بي. طبعا هنا المسافة دي بنسيبها دي مسافة البي، هتوصل للبي اي بي وهتكمل تايم اوف انسبيريشن بالميكانيكال بريث بتاعها مش بتاع العيان، وهي اللي برضه هتبدأ تنهي الاكسبيريشن للميكانيكال فنتيليتور. اما البيشنت فقط بس بيبدأ. طيب نفترض ان البيشنت اخد في مكان تاني، الطفل مثلا اخد هنا او اخرج نفس هنا مثلا. لو الطفل اخد في المراحل دي، فاحنا هنا هنرجع للانترميتنت مانداتوري مود، يعني الماشين بتعمل سينكرونايزيشن فقط مع لما الطفل ياخد قريب من السايكل الاساسيه بتاعتها، فده اسمه SIMV Synchronized Intermittent Mandatory Ventilation. السينكرونايزيشن فين؟ في الويندو دي. طيب نفترض نفس الفكرة برضو السينكرونايزيشن في الويندو دي. طيب لو الطفل أخد في الفترات في المراحل دي، هنا الطفل مش هيبدأ يعمل ايفورت اجينست الهوست سيستم بتاعه، لكن الماشين هتسيبه، هي مش هتعارضه في حاجة، لكن الماشين هنا هتخلي الورك بريثنج بتاعه منفصل عن الماشين. النيونيت ممكن ياخد او يطلع نفس براحته. طيب كده احنا حسنا شويه من السينكرونايزيشن. طيب ايه مشكله المود ده؟ المشكله في المود ده في الفتره دي. المرحله دي لو الطفل او النيونيت بدأ يطلع فيها نفس والماشين بتطلع معاه كده مفيش مشكله. طيب لو هنا النيونيت بدأ عايز ياخد انسبيريشن وهنا الماشين بتسحب، هيحصل اسynchronization. طيب لو البيبي هنا الماشين بتسحب منه، النيونيت عايز ياخد والماشين مش هنا مش عايز تديله، فده كده فرصة للاسynchronization. اذا السynchronized intermittent mandatory ventilation او الاس اي ام في، في مشكلة هنا في المرحلة دي، انه الماشين لو اخد في الفترة دي، لو اخد اثناء اكسبيريشن مفيش مشكله، لو حاول ياخد اثناء اكسبيريشن مش هيعرف ياخد. طيب لو هنا كان بيطلع نفس اثناء الاكسبيريشن مفيش مشكله. طيب هنا دي فتره لسه فيها البريشر شغال، لو الطفل حاول عاوز يطلع نفس هنا والماشين ما زالت بتديله بريشر، هنا ممكن برضو في ريسك اوف بارودروما. اذا
ال SIMV مش اوبتيمال مود. هو حسن شوية من السينكرونايزيشن، لكنه خلى عندي مشكلة في قصة انه لو الطفل التايم اسبيريشن شغال والطفل حاول يطلع نفس والماشين بتديله، برضه ممكن يحصل لي ريسك اوف باروتروما. اذا ال SIMV لوحده كمود من غير اي موديفيكيشن، SIMV يعتبر برضه obsoleted مود، زيه زي الكنترول فنتيليشن، زي الانترميتنت مانداتوري فنتيليشن. ولكن طبعا هو يعني في ميزة واحدة ان هو بيحاول يدمج نفس النيونيت مع النفس الميكانيكال بريث. طبعا لما يدمج النفس العيان هياخد بريشر كويس، فبالتالي هيقل الريت وفرصة الاسynchronization هتقل طبعا، لانه العيان هنا بيبقى بياخد نفس كويس. لكن طبعا لو الماشين استمرت في انه تديله نفس اطول من اللازم، العيان عايز يطلع نفس والماشين بتديله نفس، فبالتالي ممكن يحصل اسynchronization ويحصل برضه باروتروما. طيب علشان يقللوا موضوع الباروتروما ده ويحسنوا السينكرونايزيشن، بدأوا يفكروا في مود يعمل موديفيكيشن على السينكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن. فبدأوا يفكروا في قصة بريشر سبورت. البريشر سبورت ده هو يعتبر مود منفصل لوحده، ولكنه في البداية يعني في بعض مع الاذر مودز يعتبر برضو اد اون مود. هنتكلم هنا على اساس انه اد اون مود بيضاف على الاس اي ام في. انا لو ضفنا المود ده على الاس اي ام في هيقبل المنظر ازاي؟ زي ما اتفقنا انه الويندو دي مسموح للعيان انه ياخد فيها نفس مع الميكانيكال فنتيليشن. طيب احنا اتفقنا لو العيان اخد هنا او النيونيت اخد في الفترة دي، فهنا النيونيت مش هيقدر، مش هيستفيد بحاجة. طيب بريشر سبورت معناه ايه؟ معناه انه لو النيونيت اخد في الفترة دي، هنا الماشين تبدأ تديله سبورت. يعني البيشنت كان بياخد نفس مثلا بمقدار كده مثلا، هتيجي لا في البريشر سبورت انا هديله شوية بريشر، احاول احسن الورك بريثنج بتاعه. فبدل ما هو كده هيبقى البريث بتاع اليونيت كده. برضه هيبقى مثلا لو اليونيت اخد هنا هديله شوية بريشر، هتخلي المنظر كده. طيب ايه الفرق بين ده وبين السينكرونايزد ميكانيكال بريث؟ زي ما احنا شايفين هنا السينكرونايزد ميكانيكال مع الميكانيكال بريث هياخد نفس الميكانيكال بريث بتاع الماشين، ولكن العيان هو او النيونيت هو اللي بدأ الانسبيريشن، فالماشين دمجت الميكانيكال بريث مع النيونيت. اما لو اخد هنا سبورتد مع بريشر سبورت، فهنا النيونيت هو اللي بدأ او البيشنت هو اللي بدأ الانسبيريشن وهو اللي انهى الاكسبيريشن، ولكن الماشين ادت له بريشر سبورت، فكده ساعدته شوية في انه ياخد كمية فوليوم احسن منه لو ما اخدش او لو اخد لوحده. فطبعا ده بيحسن السينكرونايزيشن عن طريق انه انا بحسن الورك اوف بريثنج بين السايكلز، وبالتالي هيكون في نفس مع الميكانيكال بريث اديته الماشين، وفي في النص لو الطفل اخد لوحده هيحصل فيه برضه بريشر سبورت. فبالتالي هياخد effective breath احسن منه لو اخد لوحده. فكده هنقلل respiratory rate لانه معظم البريث effective. بالتالي برضو ده بيحسن السينكرونايزيشن وفرصة انه النيونيت برضو في المرحلة دي انه يبدأ عايز يطلع نفس against البريث بتقل شوية، لكنها ما زالت موجودة. يعني لو النيونيت فايتنج وما زال بياخد في الفترة دي، انا هنا برضو ما زلت في خطر انه يحصل باروتروما، بسبب انه لو البيشنت عايز يطلع نفس والماشين ما زالت لسه بتديله، فبالتالي ممكن يحصل اسynchronization في الفترة دي بس. طبعا دي بالملي سكند يعني.
فاذا البريشر سبورت يعتبر من المودز المستخدمه حاليا، وهنتكلم بعد كده عن الفروقات بينه وبين المودز المستخدمه، ولكنه هو البريشر سبورت ك اس اي ام في مع الاس اي ام في هنا هيسمى طبعا اس اي ام في with بريشر سبورت، مش بريشر سبورت منفصل لوحده اللي هنتكلم عليه بعد شويه. اذا اس اي ام في with بريشر سبورت من المودز المستخدمه حاليا، ومعظمنا يعرف الاسم ده اس اي ام في، ولكن الاس اي ام في لازم يبقى معاه بريشر سبورت مش منفصل لوحده. طيب ده البريشر سبورت. بدأوا يعملوا برضو تطوير للمودز وبدأوا يتحركوا أو يغيروا في المودز شوية، فبدأوا يعملوا المودز المعروف باسمه إنه assisted respiration. يعني أنا هساعد النيونيت في كل نفس الطفل هياخده. بمعنى الميكانيكال فنتيليشن هي بتديله برضو نفس الفكرة، بتبدأ الانسبيريشن وبتبدأ وبتنهي الاكسبيريشن وبتدي بريشر، لكن هتعمل اسيست للعيان بحيث يوصل لنفس البارامتر دي. يعني لو ده الميكانيكال بريث بتاع الماشين، فالهدف من الاسيستد فنتيليشن انه لو البيشنت فقط او النيونيت بس يقول انا عايز اخد نفس، الماشين هتكمل تعمل سينكرونايزيشن معاه وتكمل بنفس البارامتر بتاعتها. طيب لو البيشنت انا مخلي البيشنت ما اخدش خالص مثلا، لو الماشين ما البيشنت ما اخدش خالص، اذا الماشين هتعمل لي كنترول. يعني ايه كنترول؟ يعني هتدي البريثنج بتاعتها بالريت اللي انا عامله مسبقا، اللي هو مثلا انا سايب ريت 30، فلو البيشنت ما اخدش او قل الريت بتاعه عن 30، فاذا الماشين هتديله 30 نفس برضو بنفس البارامترز بتاعت الميكانيكال فنتيليشن، الانسبيريشن اكسبيريشن والبي اي بي. اما لو البيشنت بدأ ياخد مع الماشين او بدأ يزيد الريت بتاعه عن الكنترول ريت، تبدأ الماشين تساعده في كل نفس. يعني لو البيشنت اخد هنا، تبدأ الماشين تديله نفس هنا بنفس الشكل. طيب النفس اللي بعده هيبدأ يرحل، يعني النفس اللي بعده هيتزحزح شوية لأنه الماشين بتبقى حاسبة الحساب بتاعتها، ويبدأ النفس اللي كان هيبدأ هنا وتداخل مع نفس العينة يتأخر شوية ويصبح هنا، وهكذا. فالماشين بتبدأ تظبط نفسها. فلو هنا الريت 30 والبيشنت بياخد، هيكون المنظر بالشكل ده. طبعا هنفترض ان دول متساويين، فكده البيشنت لو بدأ هو كل الريسبيريشن هياخد ببارامتر بنفس الشكل اللي هي بتساوي الماشين بارامترز. ده اسمه assisted control ventilation، اللي هو الاسم الشهير طبعا اللي هو AC. ال AC مود عبارة عن assisted مود. لو العيان أخد نفس، الماشين هتعمل له full assist، هتديله optimal mechanical breath، بس بدأت بواسطة العيان. يعني العيان عمل triggering، الماشين حست بيه، أخد فلو معين، أخد أو غير البريشر في الهوست سيستم، فالماشين عرفت إنه هياخد، فتديله assist بنفس البارامتر. إذا بنفس البارامتر، يعني البيشنت هنا هيقول أنا عايز أبدأ inspiration، لكن التايم اوف inspiration نفسه هي اللي بتتحكم فيه. يعني التايم اوف inspiration هنا ثابت في كل السايكلز. طيب
المود ده من شكله كده ان هو مود محترم جدا ومود كويس خالص، وهنا مود بيريح العيان، وبنحط العيان على المود ده لما يبقى العيان منهك وتعبان. فانا بحاول اساعد اليونيت في كل نفس بياخده، فبالتالي انا بحطه على الاي سي مود. طيب هل في مشكله في الاي سي مود؟ يعني هل في مشكله ممكن تعمل اسynchronization؟ انا كده بساعد العيان في كل نفس. ايه الفكره او ايه فين المشكله في المود ده لو احنا فكرنا شويه؟ مشكله المود ده في حته بسيطه خالص. لو انا ما راعيتش فيها للنيونيت او الفسيولوجي بتاعنا اللي اتكلمنا عليه قبل كده، والكومبلاينس والريزيستنس. لو اتفقنا انه دي الميكانيكال بريث اللي بتديها الميكانيكال فنتيليشن، وده الاي سي مود، بمعنى انه العيان لو اخد او النيونيت لو اخد هياخد بس يبدا انسبيريشن، فكده هنا البيشنت هو اللي بيبدا. اما التايم اوف انسبيريشن ده بتعمله الميكانيكال فنتيليشن. طيب المشكله هنا لو انا ما اخدتش بالي من الكومبلاينس بتاعه اللنج، واديت تايم اوف انسبيريشن تو لونج تايم اوف انسبيريشن، اطول من المحتاجه البيشنت. هنا هيجي البيشنت على الاي سي مود عاوز يطلع نفس مثلا، خلاص هو اكتفى بالحته دي من الانسبيريشن وعايز يطلع نفس هنا. طيب الماشين ما زالت بتديله تايم اوف انسبيريشن. انا مخلي مثلا تايم انسبيريشن عن فيسيولوجيك وطويل جدا، والبيشنت خلاص تعب منه وعايز يطلع نفس ومش قادر، فده هيخلي البيشنت يبدا يفايت في كل نفس. يجي في اخر الانسبيريشن قبل ما ينتهي الانسبيريشن وهو بيحاول يطلع نفس. ده برضو كده عندي مشكلة، انه لو التايم اوف انسبيريشن اصبح اطول من اللازم، انا كده ممكن اعمل اسينكروني بنفسي لو انا ما ظبطتش التايم اوف انسبيريشن. وهنتكلم ان شاء الله نظبط ازاي التايم اوف انسبيريشن على على الفلو كيرف باذن الله في المرات الجايه، وعلى الفنتيليتور جرافيكس نعرف ازاي ان البيشنت خلاص انهى الانسبيريشن بتاعه. طيب هل في مود هيقدر يتغلب لي على النقطه دي ويريحني من قصه هو التايم اوف انسبيريشن طويل ولا قليل ولا في مود اللي هو اللي ذكرناه قبل كده اللي هو البريشر سبورت مود. البريشر سبورت مود ده محتاج طبعا بيشنت سبونتينيوس بريسنج، بس هنا هنستخدمه ك سيبريت مود وليس كاد اون على الاس اي ام بي. طيب هيبقى شكله ازاي؟ هنا الاي سي مود قلنا العيان او النيونيت فقط بيبدا انسبيريشن، لكن تايم انسبيريشن بتاعي بيبقى بتحكم فيه الميكانيكال فنتيليشن. اما في البريشر سبورت مود انا ما عنديش المنظر ده خالص. ليه؟ لان الماشين هنا مش بتتحكم في بداية الانسبيريشن، العيان هو اللي بياخد، ولا بتتحكم في التايم اوف انسبيريشن، فكده مفيش ميكانيكال بريث بيستمر فترة، ولا هي اللي بتحدد الاكسبيريشن. لا، هنا العيان هو بياخد او النيونيت بياخد كل حاجة. ده لو قلنا هنا ده سبونتينيوس من غير اي سبورت. تيجي الماشين تديله شوية سبورت بتساعده انه يدخل بريشر كويس وبالتالي فوليوم كويس. هيبقى المنظر ازاي؟ لو قلنا ده السبونتينيوس هيبقى ده المنظر بتاع السبورت، هو نفس التايم اوف انسبيريشن ولكن البريشر اعلى. طيب ده ازاي بيحصل؟ انه البيشنت هنا بياخد النفس، الماشين تبدأ تديله بريشر لغاية ما توصل بالبيك بريشر لحد معين، وبالتالي بعد حد معين البيشنت هو بيبدأ الاكسبيريشن لوحده. طيب وهنعرف ازاي الماشين او الميكانيكال فنتيليشن بتعرف ان الاكسبيريشن بيبدأ؟ لو احنا رجعنا للمحاضرة السابقة
بتعرف عن طريق الفلو. لو تفتكروا قصة الاكسبيراتوري سنسور، او امتى تبدأ الماشين تاخد اكسبيريشن في محاضرة البارامترز، الماشين بتعرف انه الفلو بتاع النيونيت بدأ يقل، خلاص وصل الى مثلا 75% او 25% مثلا من الفلو بتاعه، فخلاص بتعرف ان اللنج بدأت تتملي، فبالتالي بتبدأ تسيبه يبدأ اكسبيريشن. طيب هل المود ده كده اوبتيمال؟ هو فعلا اوبتيمال في انه بيخلي البيشنت بيبدأ انسبيريشن، وبتسيب له التايم اوف انسبيريشن، وبتسيب له برضه الاكسبيريشن. فكده البيشنت بياخد نفسه، ولكن سبورتد علشان ياخد شوية بريشر ممكن توصل له فوليوم مناسب. طيب المود ده يبدو ان هو شكله اوبتيمال، وهيقلل لي خالص موضوع السينكرونايزيشن وفكرة اللونج تايم اوف انسبيريشن. لكن هل انا كده ضمنت بالبريشر سبورت اللي انا مديهوله انه كده وصلت الكمية المناسبة من الفوليوم او التايدال فوليوم للبيشنت؟ في الحقيقة مش هنقدر نوصل او مش هنقدر نحسب الافكتيف فوليوم. انا ممكن ادي بريشر سبورت للبيشنت يبقى اكتر من يعني يديني فوليوم او تايدال فوليوم اكتر من اللازم او اقل من اللازم. طيب انا ازاي هوصل للتايدال فوليوم المناسب؟ انا كده عندي مشكله التايدال فوليوم، انا كده تغلبت على كل البارامترز اللي في وشي او اللي انا خايف منها، ولكن عندي مشكله ان انا ممكن ما اوصلش فوليوم كويس، لانه لو العيان او النيونيت مش بياخد افكتيف بريسنج وانا اديت له سبورت اقل من اللازم، كده انا برضو مش هوصل له تايدال فوليوم، فكده العيان هيبقى اكزهوستد. في نفس الوقت لو العيان ما بياخدش سبونتينس بريسنج اصلا، كده مش هيحصل سبورت. ولكن في الماشينات الجديده في حاجه اسمها باك اب مود، يعني لو العيان اصبح ابنك الماشين بتديله ست ريت او باك اب ريت معين لو ما خدوش. ففكره الابنيه على البريشر سبورت مود محلوله بقصه الباك اب فنتيليشن. يعني لو العيان اصبح ابنك انا بظبط له بارامتر بتمنع انه العيان ده يدخل في ريسبيراتوري اريست. اما لو البيشنت ده سبونتينيوس بريسنج بس انا اديت له فوليوم اقل من اللازم، كده انا برضو بسيب العيان ديستريسد ومش بياخد اوبتيمال فنتيليشن. فمن هنا جت فكره انه البريشر سبورت مود ده هو اوبتيمال مود، وانا ببص على التايدال فوليوم وممكن اظبط التايدال فوليوم بتاعي، ابص على البريشر وابدا ازود البريشر شويه، ازود البريشر سبورت شويه لغايه ما اوصل للتايدال فوليوم. ولكن البريشر سبورت ده بيختلف، انا الطفل اخد ايفورت كويس او الطفل ما اخدش ايفورت، الطفل حصل له انسلت خلته ويك ايفورت، فده بيختلف. فمن هنا ظهرت فكره ان انا اضمن الفوليوم او كلمه فوليوم جارانتي. فوليوم جارانتي يعني انا ضامن اعمل مود يضمن لي الفوليوم، يعني هو نفس المود بريشر سبورت with فوليوم جارانتي. انا حدي نفس المود هو بنفس الفكره، ولكن انا عايز اضمن الفوليوم اللي هيوصل العيان. بمعنى ان انا هيبقى لو انا رسمت بريشر سبورت كيرف، هنتكلم بعد كده عن السكارز، ولكن نفترض انه ده الفوليوم مش البريشر. فالفوليوم بيبدأ بزيرو في البريشر سبورت، العين اخد نفس معين، كان نفس العيان كده مثلا، ادت له بريشر سبورت معين فاصبح نفسه كده. نفس التاني الطفل او النيونيت كان بياخد نفس بمقدار كده، فانا اديت له سبورت كده. المرة اللي بعدها الطفل اخد نفس اقل، فانا اديت له سبورت اقل. احنا هنا بنتكلم عن الفوليوم. المرة اللي بعدها اخد فوليوم ضعيف، المرة اللي بعدها اخد فوليوم كويس فاديت له سبورت كويس. هنا كده الفوليوم مرة بيزيد مرة بيقل، هنا مرة بيقل مرة بيقل مرة بيزيد. فأنا كده مش متحكم، أنا بدي بريشر سبورت ثابت كل مرة، وبيعتمد برضو على إن البيشنت أو النيونيت بياخد شوية سبورت ممكن تختلف من مرة للتانية. فهنا كده احنا عايزين ده لو بريشر سبورت اونلي. طيب أنا عايز أضمن الفوليوم اللي يوصل ثابت في كل مرة.
فانا هنا بعمل البريشر سبورت ويز فوليوم جارانتي. ازاي الموضوع ده بيتم؟ لو قلنا ده الفوليوم، انا بقول للماشين اديني فوليوم ثابت في كل مره. طبعا ده ملوش علاقه بالكيرفز بتاعت الماشين، ولكن ده للتقريب. فكده الفوليوم هيكون ثابت في كل المرات. طيب بس بقول للماشين هنا في بريشر سبورت. البريشر سبورت ده هيختلف من مره للتانية. انا هنا بقول للماشين توصل لي فوليوم كويس، ولكن اعمل بريشر ليميتيشن. يعني ايه بريشر ليميتيشن؟ يعني انا هعمل بريشر سبورت ولكن بليميت معين. يعني اقول للماشين يا ماشين البريشر ليميت بتاعك ما يزيدش عن 20 مثلا بيك انسبيراتوري بريشر. فهنا الماشين هتبدأ تستخدم بريشرز مختلفة. يعني لو ادت بريشر سبورت مقدار 10 وصلني للتارجت فوليوم، هتوقف هنا. جت في المرة اللي بعدها لقيت فيه سكريشن او الطفل ما اخدش سبورت، هتديله بريشر سبورت مقدار 15 عشان توصل للتارجت فوليوم. في المرة اللي بعدها الطفل اخد مثلا مقدار فوليوم كبير، فهتديله سبورت مثلا. هنا السبورت هيبقى اقل علشان نوصل للتارجت فوليوم. طيب لو الماشين جت حبت توصل تايدال فوليوم المناسب، ولكن حبت تتخطى اكتر من 20، هنا يحصل لي يحصل مشكلة انه الماشين تبدأ تديني الارم. لما الماشين تديني الارم انا برجع للعيان ببص هل في سكريشن في التيوب، هل التيوب كينكد، هل حصل مشكلة. لو ما لقيت ما فيش مشكلة بس هو الطفل سيفير ديزيز، انا برفع الليميت بتاعي عن 20. مثلا بخلي الليميت بتاعي 25. وكده الماشين بتاخد حرية اكتر انها تدي بريشر سبورت مناسب يوصل لي تايدال فوليوم. ولكن انا مش الهدف ان انا ارفع، لا، انا لو حصل الموضوع ده صادم فلازم اشوف لو في سكريشن او في مشكلة. طيب المود ده فيري اوبتيمال مود. يعني انا كده الماشين ده الماشين هنا بتديني تايدال فوليوم ثابت مناسب للعيان ببريشرز مختلفة على حسب الورك بريثنج بتاع العيان. فالمود ده فيري اوبتيمال، وده اسمه سيلف ويننج مود. سيلف ويننج مود بمعنى انه العيان هنا او النيونيت كل ما بيتحسن ورك بريثنج بتاعه السبورت بتاعه بيقل. يعني لو في بداية الديزيز الورك بريثنج قليل، تبدأ الماشين تديله سبورت أكتر. كل ما بيتحسن كل ما البريشر أو الورك بريثنج بتاعه بيقل، وبالتالي البريشر سبورت بيقل بالنسبة للنيونيت، والكومبلاينس بيتحسن وبيدخل فوليوم كويس للنيونيت، وبرضه الريت بتاع النيونيت بيقل. فده اسمه سيلف ويننج مود. اذا البريشر سبورت ويز فوليوم جارانتي ده يعتبر من افضل المودز اللي ممكن نستخدمها في النيونيت الميكانيكال فنتيليشن، بالذات في النيونيتس اللي هو بنحقن لهم سيرفاكتنت. ده بيسهل خالص ان كل ما اللانج كومبلاينس بتتحسن كل ما بتشيل فوليوم اكتر، كل ما انا بستخدم بريشر اقل على الميكانيكال فنتيليشن. طيب دي كلها مودز ذكرناها بتعتمد على الانتر اكشن بين الماشين او الميكانيكال بريث مع الميكانيكال مع السبونتينيوس بريسنج. هل في مودز بتخلي البيشنت فول كنترول على السبونتينيوس بريسنج من غير اي سبورت؟ المفروض انه كان ثيوريتيكالي ينفع، واللي هو انه انا اسيب البيشنت على ميكانيكال فنتيليشن، بس انا بديله بيب ثابت. ولكن هنا العيان لازم يبقى spontaneous breathing. يعني العيان هنا بياخد او النيونيت بياخد البريثنج بتاعه. فالمود ده كان اسمه، هنا انا بدي بيب ثابت. البيب الثابت ده عبارة عن continuous pressure.
continuous pressure ده طبعا زي ما اتفقنا اسمه ده positive pressure، فاحنا بنسميه continuous positive airway pressure اللي هو سيباب. طبعا ده اندوتراكيال سباب مختلف عن السباب اللي هنذكره ان شاء الله في المرة القادمة اللي هو البابل سباب. فالسباب ده continuous positive airway pressure بيديني بس بيب، وبنسيب البيشنت ياخد النفس بتاعه. طبعا شكل النفس بتاع النيونيت عكس الماشين، فبيقبل منظر طبعا تحت الكيرف، يعني هنا البيب والطفل بيبدأ ياخد بريثنج تحت الكيرف، ولكن هنا التسهيل البيشنت بياخد النفس بتاعه. وزي ما احنا شايفين فيسيولوجيكالي بيختلف النفس من نفس للتاني، لكن ده البيشنت بياخد against التيوب ريزيستنس انتراكيال تيوب والهوست سيستم اللي رايحة للماشين. فطبعا ده لو قلنا ده العيان، فكده البيشنت بيحاول ياخد نفس against الهوست سيستم، فطبعا دي بتعمل ريزيستنس قوية جدا في مقاومة البيشنت. ولذلك الكونتينوس او السباب على الميكانيكال فنتيليشن لوحده كده بالمنظر ده يعتبر برضه اوبسوليتد مود. اذا هو اوبسوليتد لانه بيخلي البيشنت او النيونيت ياخد against tube resistance، وده بالتالي بيعمل increase work of breathing. فبالتالي انا بتغلب على القصة دي ان انا ممكن استخدم البريشر سبورت مود كاد اون مود مع السباب. اذا السباب لوحده كمود منفصل ما بيستخدمش الا في النون انفيزيف. اما لو هو انفيزيف انتراكيال انتيوبيشن، فبالتالي انا ما اقدرش استخدم السباب الا مع بريشر سبورت علشان اتغلب على التيوب ريزيستنس. حتى لو العيان بياخد سبونتينوس بريثنج، حتى لو الورك بريثنج بتاعه كويس، انا ما ينفعش اخلي الطفل يتنفس against this resistance. بالتالي انا هديله، لو اتفقنا ان ده البيب اللي هو الكونتينوس بوزيتيف اير واي بريشر او السباب، انا بس هديله شويه سبورت تخليه يتغلب على تيوب ريزيستنس. فبالتالي هو لو هو البيشنت بيعمل ورك بريثنج بالمقدار ده، انا لما اديله سبورت اخليه يتغلب على الريزيستنس، اذا هيجي الورك بريثنج بتاعه احسن شويه، لانه هو موجه ناحيه انه ياخد فوليوم مناسب. والبريشر اللي بياخده كسبورت مجرد بس ان انا اعدي بيه الانتراكيال تيوب ريزيستنس، مش الهدف منه ان انا اعمل له كومبليت بريشر سبورت مود. وفي نفس الوقت برضو البيب بتاعي هنا في السباب مود يعني برضو بيبقى اقل شيء حوالي 5. هنتكلم بعد كده ان شاء الله في السباب عن ازاي نستخدم السباب في بالذات في النون انفيزيف. فبالتالي كده البريثنج هيبقى فاريبل، ولكن البيشنت هنا بياخد انسبيريشن وانا بساعده بس في ان اتغلب على التيوب ريزيستنس. فكده السباب والبريشر سبورت ده ممكن استخدمه كتست فور انه ويننج، او انه انا اعمل ديسكونكشن للبيشنت من الميكانيكال فنتيليشن. وممكن يعني هو السباب والبريشر سبورت ده ممكن اخليه بس just 30 minute او even يعني اقل من كده. حتى لو البيشنت ستيبل عليها انا ممكن افصل الطفل للنون انفيزيف سباب او لاذر ريسبيراتوري سبورت حسب حالة الطفل، زي ما هنشوف ان شاء الله بعد كده. علشان المحاضرة ما تطولش اكتر من كده، هنخلي جزء ان شاء الله يكون بسيط في ربع ساعة. هنتكلم عن اليوز بتاع every mode in general، وازاي اعمل ويننج والكومباريزون ممكن نبدأ بيها برضو بين كل مود والتاني. وده ان شاء الله نخليه في محاضرة قادمة في خلال، يعني هنحاول نقتصر على ربع ساعة ان شاء الله، مش اكتر من كده. نعرف ازاي اسم كل مود والكومباريزون والفرق بينه وبين المودز التانية.
وإن شاء الله نشوفكم في المحاضرة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.